المدام لقيتني قاعد رايق كده يوم الجمعة بعد الصلاة والدنيا حلوة. قالت لي بدل ما انت عمال بتعمل حاجات ملهاش لازمة، والنبي اعمل لي حاجة للبرجولة. طبعا لما الحكومة تطلب منك حاجة علشان تعملها لها، ده بيخليك تاخد قصادها عدد، يعني تروح تشتري عدد وتقول لها ما انت بتطلبي حاجات طول النهار، حتى لو عمرها ما طلبت في حاجة. يعني عادة الستات ما بيحبوش الرجالة يجيبوا عدد ويملوا البيت، يعني بتنكد عليهم. فطبعا اول ما طلبت مني الموضوع ده نزلت بسرعة جبت خشب، ويعني قبل ما تغير رأيها تقول لي مش عايزة، وقلت اعمل لها الصندوق. عايزة تعمل صندوق كده شكله غريب يتحط في البرجولة، يتفتح ويتقفل. فهبتدي فيه. انا كل اللي عملته جبت عودين خشب طولهم 4 متر 20، هقصهم عشان اعرف اشتغل بيهم، هقصهم نصين كده. وخلينا نشوف، مش هشرح كتير، متهيألي الفيديو هيبقى اوضح وانا شغال. يلا بينا.
بشكركم ان انتوا شاركتوني. معلش كانش فيه كلام كتير الفيديو ده، كنت الموضوع كله شغل شغل شغل. الموضوع زي ما احنا شايفين ده ينفع في بلكونة، ينفع في سطوح، ما بتاخدش مكان لما تتقفل، عايز تشيلها زي ما هي تحطها في اي حتة. يعني الموضوع كله في الساهل وما بتاخدش وقت كتير، اخدت مني حوالي 4-5 ساعات. فبشكركم وشوفكم مرة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.